الفريق اللي نستعملوه. الماتش bien sûr كما قلنا متعودين باش يكون صعيب، معناتها قاعد يمر كبيرة برشا. D'ailleurs, كما نقولوا peut-être parmi les trois équipes اللي فورة في تونس و c'est pas facile. يقدروا يورينا مرة أخرى اللي وقت يكونوا tactiquement bien appliqués. La preuve اللي باجا هذه اللي غلطت الناس الكل، احنا ربحناها في 2 semaines، ربحناها مرتين غادي، معناها اليوم هو اخر ماتش في 2 semaines، donc مش بالصدفة. قرينا l'adversaire، كما احنا لازم على l'adversaire خرجت معناها pratiquement 70 équipe اللي عملناها déjà. Donc انا لازم نساعد، برافو لولادي، surtout mi-temps الاول، معناها ديما عملنا mi-temps كبيرة، كنا نجم نركيو أكثر من but، على الكرة ضيعنا برشا. كنت déjà في وقت تاني دخلنا ال vestiaire بأقل بأكثر راحة. Deuxième mi-temps نعرف اللي مش تكون ساهل، نعرف اللي باجا حق كل شيء، surtout في مخاطر جولات باجا اللي ديما يرجع في deuxième mi-temps مع جمعية، donc équilibré ما قلقناش، قال les balles ما نتصورش، معناها كنا واقفين مليح. ولادي اليوم عطيو روحها tactiquement، كنا بصراحة معناها bien appliqués. عملنا، شوف، عملنا الماتش لازمنا نعملوه، هذاك علاش خرجنا ب 3 points. ماتش صعيب mentalement، surtout احنا في ال phase اللي فاتت عملنا des victoires، mais ديما الناس الكل تستنى ومن حقهم يقول لك عملنا des matchs coupe مع جماعة division 2، donc كيف تكون الحلول هذه؟ ورينا اللي رانا يعني حبيبي جينا من بعيد. هذا كل نعاود قدم اللاعبية اللي صراحة خدموا برشا وكانوا appliqués، donc 3 points mérités، مبروك علينا، تعطينا أكثر مسؤولية. كما قلت أنا، كل ماتش ناخذ ماتش وماتش، donc ماتش اليوم خذينا من 3 points، donc تو نفسخ الماتش هذا وعندنا الماتش جاي في نعاودوا نقول احنا في افريقيا مسيرنا لازمنا في الماتش سواء هنا ولا بعد 3 points، نعملوا اللي علينا والباقي اللي يعطينا ربي راضي بيه. قلت انا victoire نكون plus large، عملنا طرح لازمنا نعملوه. يظهر لي باجا ربح الناس الكل السنة، ماركات الناس الكل. d'ailleurs عندنا مدة، اليوم ما عندناش حاجة ما كانتش فيه. قلت انا من الاول c'est vrai ربحنا، mais عندنا des lacunes لازم نصلحوها. ماتش الاول mentalement صعيب، هو باش يحطوا في ال course، باش يبعدك في ال course، donc هذاك علاش حتى deuxième mi-temps، mi-temps الاول كنا بصراحة عملنا mi-temps الاول، عملنا mi-temps محترمة برشا. Deuxième mi-temps c'est normal، تولي اللاعب يخمم في ال résultat، l'adversaire طلع الكل قدام، donc لازم تكون انت زاد équilibré وتستنى في les moments. هما c'est vrai peut-être deuxième mi-temps شدوا الكره اكثر منها، mais les occasions nettes كانوا احنا، هذاك اللي حابين عليه. Parfois تعطي كره l'adversaire، mais انت اللي تكون توجع اكثر، donc هذاك اللي صار. ما قلتش اللي عندي équipe حاضره زي الكل، mais في ماتش اليوم اللاعبيه بصراحة عطاو اللي عندهم، عملنا mi-temps اول باهي. Deuxième mi-temps فما des lacunes، mais انا نعرف اللي بالقدر ال victoire تاع اليوم اكثر كيف مازالت عندنا قدامنا خدمة ونكونوا حاضرين اكثر ان شاء الله. كل ماتش ناخذ sérieux، كل ماتش نلعبوا نربحوا، سواء هنا ولا برا، ومن بعد تشوفوا في الاخر اكيد شنو به الناس الكل، surtout جمهورنا، راهو باش يلقاو ناس قبل ما ناس تجري في ال terrain، الروح اللي يحبوا عليها موجودة في اللاعبيه، الكلمة موجوده، الجرينتا موجوده. في الاخر باش نديروا ال maximum ونشوفوا من بعد، نشوفوا ال maximum تاعنا وين باش يوصلنا. وهاني قلت من الاخر، كي تبدا dynamique مرتاح باش يعطينا ربي راضي بيه. شوف، c'est vrai دخلنا في dynamique باهي، ما لازمناش الواحد زاد يغلط في روحه، خاطر عملنا اليوم عملنا الحكاية quand même، في des moments عملنا غلط، مازلنا، نشوف، انا قلت مازلنا بعاد على ال niveau اللي كان في moins نحب عليه، donc mais ديما تصلح، تبقى رابح خير من خاسر. Donc انا نقول لك اللي équipe نا شكون رقم صعب، انا نقول لك في ال phase هذه، surtout احنا ماخذين ماتش وماتشو. تاكدوا كيما مشينا لبنجاتان باش نربحوا، عددنا حاجات في الاخر، مشينا لباجا 2 semaines ثالث نربحوا، ربحنا. Donc لو بالنسبة لنا احنا نعرفوا لازم نلعبوا على ال victoire، نكونوا حاضرين. في الاخر نحاولوا، حكيت مع اللاعبين، نحاولوا الديناميكيه هذه توصل كيما نقولوا بيدينا وسنينا نشدوا فيها باش ما نخرجوش، خاطر نعرفوا. شوف، ما لازمناش نساو وين كنا زاد، راهو هذاك علاش des moments صعاب ما نحبوش نتفكروهم، ولا قدر اي faux pas تنجم ترجعنا لل cercle الاولى بالكل. Donc هذاك علاش اللاعبين حاسين بالمسؤوليه. عارفين الناس تستنى فيهم. نأكد لكم ونأكد جمهور ال Club Africain راكم سكار كما ريتوا الماتشات اللي تعداو كل ثما جات ال terrain. في الاخر résultat à la fois تبع ما تبعش، mais اكيد انه الناس باش تعطي ال maximum نتاعها. Donc parfois زاد مش واحد تلعب terrain نضطر على l'adversaire باش تعرف moi تلقى روحك plus équilibré. نعرفوا زي ما بقول صراحة l'attaquant le plus en forme، انا نعرف عندي عملوا كمان حتى في ماتش جاجة غادي كيف كيف حطيت التوفيق ونجح معاه، اليوم نعتبره نجح زاده. Donc في الاخر les choix، انت تعمل les choix وتعرف اذا ربحت تكون ناجم، ما ربحتش فشلت، هذاك هو. Donc الحمد لله. بالنسبة لحمدي، حمدي شوف، حمدي مازال صغير، donc عادي قاعد يعدي قاعد يمشي. حمدي tellement يحب كل ماتش يمشي، donc ولا في دخل ولا بال précipitation، هذاك اللي صار. Mais بالنسبة لنا احنا راهو l'attaquant اللي معاملين عليه، نعرفوا مازال عنده ربي كبير برشا، فترة باش حمدي باش يطلع.